السلام عليكم حبايبي، يعطيكم العافية. شلونكم؟ شخباركم؟ معاكم قناة روزاليندا الأخبار مشاهير في السوشيال ميديا. راح أنزل لكم كل يوم فيديو جديد بخبر جديد. لا تنسون تدعمون القناة باللايك والشير والسبسكرايب. نشر السعودي ريان جيلر على حسابه بالسناب إنه راح يعتزل السناب وقاعد يودع متابعينه لأنه اكتشف إنه مسحور، واللي مسويله سحر صديقه ورفيقه المقرب، ولهذا السبب دائما يحوشه وعكة صحية ويدش المستشفى كل فترة. طبعا الله أعلم هالأشياء صدق ولا لا، ولا هم اللي يشوفون مشاهداتهم نزلت يسوون ضجة وإثارة جدل. طبعا الله أعلم، ما بيحطها بذمتي. شوفوا الفيديو. أحسن، مستقرة نوعا ما الحين. والله يعني اللي حاب يسأل ويستفسر ما به ريان في الآونة الأخيرة وشنو اللي قاعد يصير، أنا حابة أخبركم إنه ريان في الفترة الأخيرة كل ما جينا نشتغل أو عندنا عمل أو عنده شغل أو شيء تصيبه نوبات غير مبررة طبيا، تعب وكذا، ونجيبه هنا المستشفى. والشخص الواعي أكيد بيفهم إنه هذه الأشياء. فلما الإنسان يعني يشوف إنه الحالة الصحية تدمر وعلاقاته الاجتماعية في توتر شديد وبدون سبب حقيقي ملموس، لازم يلجأ إلى التنظيف الطاقي أو يلجأ إلى أشياء مهمة، لأن أحيانا يتعرض للشخص. شوفوا حبيبي، فيعني أحبتي، هذا التعب الغير مبرر إذا كان الإنسان واعي كفاية بيفهم إنه هذه طاقات سلبية من الأشخاص اللي حواليه تؤثر حتى على الحالة المادية والحالة الاجتماعية، وتؤثر على علاقات الشخص بمجتمع أحبته، أصحابه، أهله. فمن المهم والضروري الإنسان يكون عنده وعي إنه يسوي تنظيف طاقي لهذه الأشياء. التنظيف الطاقي يتم عن طريق قراءة القرآن، التقرب إلى الله، عمل مديتيشن. فالحين ريان الحمد لله قاعد يمشي في هذا، يمارس هذه الأشياء أو يستخدم القرآن أو يتقرب لوجه الله تعالى أكثر، وخصوصا بعد شهر رمضان. ادعوا له بس إنه يتخلص من هذه الطاقة السلبية، تخرج من حياته ويكون بحالة صحية أفضل. وريان يغط في نوم عميق وأنا أتأمل هذا الوجه الجميل. يا جميل، أخبارك؟ والله هذا الولد ما يستاهل الأذية. منو أذاك؟ قولي بس، أشر لي وننتظر بس نطلع. والله ما يستاهل الأذية، حرام عليكم. إلى متى تأذونه وتسوون له مشاكل؟ حلو عنه، يلا. حسيت نفسي منفجر، يعني أنا آسف، والله آسف، مستحيل أطلع بهالشكل. خليني أنام بس. أوكي طيب، أنا آسفة على الإزعاج. يبيلي أحد يشيل الجوال من يدي أنا.